هاي يا بنات، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. خلاص جه ميعاد الغسيل الاسبوع لشعري. زي ما انتم شايفين الشعر خلاص بيستغيث علشان يتغسل، وده الوقت المثالي علشان نهتم بيه وندلعه شوية. بس قبل ما نبدأ حابة اوريكم طول شعري الحالي وكمان كثافته علشان نتابع الرحلة سوا خطوة بخطوة. بصوا هنا عندي شوية فراغات قدام بشتغل عليها بقالي فترة، والحل العظيمة دي الديرما رولر. بس أهم حاجة يا حلوين التعقيم ثم التعقيم، رشة كحول محترمة قبل ما تلمس فروة راسك، لأننا مش عايزين ننقل بكتيريا، احنا بنعالج مش بنبوظ. الطريقة الصح لاستخدامها 5 مرات بالطول و5 مرات بالعرض، زي علامة بلس كده، علامة زائد. بس بالراحة وبدون ما نضغط، يدوب بتحركيها فقط في كل أماكن الفراغات اللي حابة تمليها. احنا هنا بنعمل حاجة اسمها مايكرو انجريز، يعني جروح بسيطة قوي، هي مش متشافة ومش مؤلمة بالمرة، وكمان بنحفز الجلد يفرز الكولاجين ويجدد الخلايا، وبنفتح طريق لأي زيت نحطه إنه يوصل للبصيلة مباشرة. طيب بعد ما فتحنا الطريق هستخدم زيت الأرجان. أنا شعري بيعشقه جدا وبيسموه الذهب السائل، لأنه غني بالأحماض الدهنية وفيتامين إي، وكمان جزيئاته صغيرة جدا جدا فالفروة بتشربه بكل سهولة. طبعا لازم يكون نوع بيور ومن مكان موثوق منه. زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، زيت جوز الهند كمان رائع، لأنه الزيت الوحيد اللي بيخترق الشعرة نفسها وبيعيد بناء البروتين جواها. أنا شخصيا بحب أبدل بينهم كل فترة، وبستخدم حاجات تانية هقول لكم عليها بالتفصيل في الفيديو الجاي. طبعا كل واحدة تقدر تستخدم أي زيت شعرها بيرتاح عليه، المهم الاستمرار ثم الاستمرار، لأن هو ده السر اللي ما يقلش أهمية عن نوع الزيت نفسه اللي هتستخدميه. وبأطراف صوابعي فقط يا بنات، مش بضوافري أبدا، هعمل مساج محترم للفروة. المساج ده مش بس بيدخل الزيت، ده بيعمل حاجة اسمها فازو دايلاتيشن، يعني بيوسع الأوعية الدموية فالتغذية بتوصل للبصيلة أسرع. لو حسيتي حتة ناشفة مش وصل لها الزيت، زودي زيت، المهم الفروة كلها تتغلف بالزيت. ودلوقتي هنقسم الشعر ونبدأ في الأطراف. زي ما اتعلمنا في الفيديو الأول، التسريح دايما من تحت لفوق علشان نحمي روابط الشعر من إنها تتكسر. وببخاخ مية هندي الشعر كله. وبعدين أي حمام كريم مناسب ليكي بتستخدميه، ومش لازم يكون غالي، لأننا هنعمل تركة دلوقتي هتنقل أي حمام كريم في حتة تانية. والتركة هي إني بحط قطارة من زيت الأرجان على الكمية المناسبة لشعري من حمام الكريم. وده ليه؟ علشان أزود من الترطيب للشعراية وكمان أغذيها، مش أرطبها بس، لأن أي حمام كريم لوحده مهما كان غالي هو بيرطب فقط، ما عدا طبعا الكريمات المخصصة لترميم الشعر، والنوع ده سعره بيكون غالي جدا الحقيقة، ومش أي حد بيقدر يجيبه. وكمان الزيت ميزته بيقفل على الرطوبة جوه الشعرة، فشعرك بيفضل فترة طويلة مترطب حلو قوي. هنوزع الخليط اللي عملناه ده على خصلة خصلة من الشعر بضمير كويس قوي. وهنا بلاش تضحكوا ولكن الكيس البلاستيك ده هو السر العظيم اللي اتعلمته من الأجانب، وحقيقي فرق معايا جدا، وأتمنى إن كل واحدة بتسمع الفيديو ده تجربه وهتدعيلي جدا جدا. لفي شعرك بعد ما عملتيه بحمام الكريم والزيت وحطيه جوه الكيس، واقفلي بقى بأي توكة أو مشبك، وكده كله تمام، مش محتاجة منك أكتر من كده. علميا احنا بنعمل حاجة اسمها جرين هاوس افكت. الحرارة البسيطة اللي بتتولد جوه الكيس بتخلي الكيوتيكلز بتاعت الشعرة تفتح وتشرب كل الترطيب اللي حاطيناه. دلوقتي بقى هعمل النص التاني من شعري بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل.
الوقت بقى اللي هنسيب فيه شعرنا، لو مستعجلة ساعة، مش مستعجلة سيبيه ساعتين 3. أنا الحقيقة باعمله، باقوم أعمل شغل البيت اللي ورايا، فزي ما تيجي ساعة، 2، 3، المهم ما فيش وقت ضايع، علشان ما حدش يقول لي أنا ما عنديش أي وقت عشان أعمل أي حاجة. وبعدها باغسل شعري بالشامبو المخفف والبلسم زي ما شرحنا بالتفصيل بكل التركات في الفيديو الأول من السلسلة دي، لو مشفتهوش فأنتِ فايتِك كتير جدًا. هاسيب لِك لينك الفيديو في أول كومنت مثبت على الفيديو وكمان في الوصف. وبعد ما غسلت شعري بلف شعري بفوطة مايكرو فايبر وبسيبها لحد ما تشرب 50% من المية. وتذكير للمرة المليون، الشعر المبلول بيكون في أضعف حالاته، فبلاش تسريح وهو مبلول أبدا. وهنا سلكت شعري من تحت لفوق وحطيت الليف ان بتاعي، بس الجزئية دي ما اتصورتش. وقفلت على كل الترطيب اللي عملته بسيرم علشان يفضل طري لأيام. بحط السيرم كمية بسيطة جدا جدا علشان مش عايزة أهبط شعري ويبقى فلات كده، أنا عايزة أحافظ على حيويته وحركته. ولو مش مصدعة زي النهاردة اعمليه دوامة أو طاقية زي ما بتسموها. الدوامة دي بتفرد الشعر كأنك عاملاه سشوار، ولو عايزاه ويفي وطبيعي كده ضفيرتين وسعين وتفكيهم تاني يوم بعد ما الشعر بينشف تماما وبس كده. اكتبي لي تحت في الكومنتات لو عايزة فيديو مخصوص لطريقة الدوامة، وأنا لو لقيت عدد مش عارف الدوامة بتتعمل ازاي هصور لكم فيديو مخصوص ازاي بعملها. وزي ما انتم شايفين شعري نشف وبقى مفرود بس فيه نفشة بسيطة، وده لأني ما بحب الشعر يكون ملزق أو هبطان أو فلات كده. أنا بحب الشعرة تكون واخدة راحتها وفيها حيوية، والنفشة دي هي اللي بتديني الفوليوم وكثافة شكلها طبيعي وصحي للشعر. وأخيرا حبي شعرك بطبيعته، مش لازم يكون مسطرة علشان يكون حلو وتقدري تتقبليه، المهم يكون بيلمع مترطب ومش متقصف. وبس كده يا حلوين، ده روتيني الأسبوعي، بس خليني أكون صريحة معاكم كأصحاب وإحنا خلاص بقينا عشرة مع بعض. هل أنا ملتزمة بالثانية كل أسبوع؟ أكيد لأ، أوقات بكسل، أوقات الشغل بيسحلني، وده طبيعي جدا لأننا بشر مش روبوتات. المهم الأغلب يكون اهتمام مش إهمال، وده خديه قاعدة عامة في كل جوانب حياتك. مش لازم تشتري أغلى حاجة، افهمي شعرك محتاج إيه وجربي واحدة واحدة. الفيديو الجاي هيكون استثنائي جدا لأنه هيزعل براندات كتير قوي الحقيقة. هقول لكم رأيي بصراحة في كل المنتجات اللي جربتها للشعر، ايه اللي يستاهل وايه اللي فلوسه في الأرض، وكمان بدايل من البيت تقدري تستخدميها لو انتي ما عندكيش أي منتج للشعر. أشوفكم في الفيديو الجاي، باي باي.